حزب تግራይ نزمنات كم حزب زقتم وفتنات سجيرو حبز موال كبصح زخاله مشتر كلهم عوتات ابسن حدنتن ودابون زمسرتي كبل ودب حوحات لومي ابزوصو مغلص فليتم بزرزر كنغربينام حوحات نجزيهم حدار بحيلي برت بمفراس زنبرة جلانجل سلام متفان سمعنا سلام بريتوريا بزقبا كيف تسمن عنكفات نافتر يقبله بيت مخري سلام لوطن تግራይ لومي ابزوصو مغلص حبيرو لهم زرزر تحستو اتي مغلصي كنغربينام حدا إرتراوي جلبة مريح بزحقو من قدين متربا قوارسو ناب عاد إنجليز بمتاو تخصيصو ناب بيت فرد مقراو زملك زيناون كلونا يوم أب كينيا بزي تخصت تقام 4 كقتلوا خلو 3 دمقوسيلهم زبلون كالوتن زينات تكاتيتنا حبيرناكم صنحت كنقبرينا تግራይ نيوس نيتورك سبسكرايب لايك شير بمقبار حبيركم نصنحو حزين بزرزرهم كنسقاقركم حزب تግራይ نزمنات كم حزب زقتم وفتنات سجيرو ابزي موال كبصح زخاله مشتر كلهم عوتات ابصن حدنتن ودابون زمسرتي كبل ودب حوحات لومي ابزوصو مغلص فليتم ملؤ تحستوت مغلصي يسعبو كقربيهم سمنو ملخت حوحات مدرخو قال سمرقاص هلاوي اب حدن عسل مشتر كلهم عوتات حزب تግራይ ابصن حدنت ودابون زمسرتي نزمنات كم حزب زقتم وفتنات سجيرو ابز موال كبصح زخاله ون سلا بحدنتو تودي واستقالسيم صلاتون حزب تግራይ منبركه خويون مصنات زقال فلما حدنتن تلحلحن ودابتاتون فرسنيو كابزول مبقسي عبزوم مشترات عوت حزب تግራይ كرباربو صنيحمون اللون تخونه جن حزب تግራይ كاب تمكرو زي صعد لبونو تبقسو سمت فتناتنا بده نسلهلونو يقالسلم سرعت بلصقناون نزاوجو جونوسايد نمعوات تخرت غير سرحلو حدنا حزب تግራይ مزراغن ودابتاتو بمفراس حزب تግራይ ماخل سينو كبتات المغباريو نزيون وحدات كدعت تغارو ابتعتو عاصبو حزبنا بخبابي كن تاريخ بيراو تكلاتون ودابتاتو نكفرسا ليتن كترن صعيرميم حزب تግራይ جن نزي استوارد شرح باغو منكح نتلوختو جنوسايدر سلعت برسقنا حيزم حدنتو كبتن ودابتاتو كفرسن زوفر وجل بيراو كحدات بصنعت تقاليسو نابتا تخكلنيا دنبو دنب جنوسايدر كصنبر غيريوم زخدع وجل حزون انصار دحنتن هلونان حزب تግራይ تسلفو مسارح كلهم صلات خوينو مخدام يغصللهم ابالات وجل كحدات نتوحس حزبنا زخونه سراوي تግራይ مفراس زفحسو زنبرو شرحتات ابا دباباي ينايتللهم لولاو تግራይ كيرغاغص صراح زيكونه سحلف كان مهب فصمو بهراو كحدات حزون يقصللهم حدشت مغلقل تخوينم سرعت بلصقنا حزب تግራይ بركيخو سلطان كركبوم ليتن قطرن يلمونلهم ግን ድማ يترف حزي حزب تግራይ مقالس ማእخلو ابز ملسلو تمال كل تقاضاصير مبزنور لوانون انتخونه بخدعات كيتسكونه تنابيبو تاريخ صريحيم حزبنا حزي نتما وشتاو حتخو خصمد تلخو زحزو حدات كدعته قالعو بهراو حتتات كملسو ابغون منغست مريح ودب حوحات عاسلو ابز قلسلو مدرخ يبصح يزلم مدرخو قال حزب تግራይ لوالو محسن اب تحت صلا بمنته زقتل نزسقن زلو حزب حرام مصانيم بحمام طميتن موتن زهلق زلو اب مخلات معقو وشت عدن سدتن زركب حزبي مدحننا مربوت تملسو زلاغ هيوتو زمسرتلو مچو كونتات مفتاريم حزب تግራይ كاب عصوان كبان وصيو كم حزبي قطمي وزل قطبا وقلولا مفتاح داغم هنصت زعانو تግራይ مجمرنيوم حزبنا بالماميت نصفصفو كشتاتنا زبادمو جنوسايدرات تحتات نتمرغاصيم بحفش دما لولاونتن حلوات اندحنت حزب تግራይ بمحاس مسرس وسان حزب تግራይ ملو بملو زرغانغصلو بايتا مفتاريم نزدما ملا حزبنا مهورات سبيك محبرات ودابتات بوليتيكا ورايان بزي يقدس امرغاص بهراو ربحن دحنتن حزبنا كاتيتنا كنقالس يقبا بزقاطامي بستفلالي مرقع تتاليلكم مسلا بموغان انصار لولاونتن هلونان حزب تግራይ تسرح زلخم اكلات اب حزبكم زي نصلصلم تاريخ تصفو يقبان زحلف ياكليلكم نبعدهم تملسكم اب تحت بهراو ربحن دحنتن حزب تግራይ عاسيلكم زلكم بوليتيكا فلالاي بسلاماو منقد كتسقم يقبا كبز حلفو مس جنوسايدر وبدين كزرغاغص بوليتيكا علما كله يخلن بحفشها بسلا قالسي ملا حزبنا بهراو تكلاتنا ودابتاتنا كبسقات مبتتانن مفراسن وصيم اب زحشق منا يركبهم اتلعلو كله وسنع عقم زونن حزبي بعل ملولو على سلطان كوينو ببوداو بتات وبيلو بوليتيكاو تزفو زرغاغصلون مفتعان فتات زنصرلون كونتات تفطيرلهم نتقطمنا زلو بهراو حدقا ببقعت مبدا حزون كموتو عقمتاتنا ودبنا نمدرخ قال سمرغاص هلاونا اب حدكن عسل يقبا نبل حزباو منغستنا نمختنا بهراو حدنتنا نمحاسلو علاونتنا زلالمو خبرن مغوسن نسواتنا حزباو ويان حرنت تግራይ
بخال زينا زحل فقدان بعلي كم 16 على وزقبره بيت مخري سلام اللوطن تግራይ ون مجلس وصيلو صعيبو كقربيوم مجلس قوان بيت مخري سلام اللوطن تግራይ حزب تግራይ اب تاريخ نزقطمو دغاون شطان وررت بمكات اب تاريخ ኢትዮጵያ عزز 10 زلوم منتن واقع عداق حليف زي بحدنتو كبرن حلو يزمص حزبيوم يخون بر دحريت سنتتاو كنات 2013 عام تمرت صبيب جوجل حوعات نبعلم كورن لعلو كورن لم صو حلفنا زغودلم ازست سراويتن صبيب جوجل لو ربح قبلو حزبي كابت زحلف بسلا كنات ملو كيدحنا نبكال مبرسي ናይ وكلنا خينات مسغار اب ጫፍ بصح يركب صبي جوجله نبعلم كورن لعلو كورن لم صو ازز سراويتن قدم كبل بحوح استبعت غزيوم حدار كيترفه بحيل برت بمفراس زنبر ጭላንጭል ሰላም ንምጥፋ سمعنا سلام بريتوريا بزغبا كيفصم انقفاتنا فطرو صنيحميم ፖለቲካው ጽገም ካብ ኩናት ወጻት ፍታሕ ዘይመስሉ ጽቢብ ጉጅለ ፈታው ሰላም ህዝብና ዳግም ናብ ኩናት ንምእታው ምስቶም ጸረ ስምምዕ ሰላም ፕሪቶሪያ ዝኾኑ ሓይልታት ሻዕብያን ፋኖን ጽምዶ ፈጢሩ ኩናት ክጽሕተር ጸኒሕዩ ሕዚ ድማ ስምምዕና ሰላም ፕሪቶሪያ ብዕሊ ከም ዝፈረሰ ብምዋጅ ነቲ ግዝኡ ዝሓለፈ ቤት ምክሪ ጸዊዑ ዝሕጋው ፕሬዝደንት ሰይም ይርከብ እዚ ጉጅለ መጋበሪኡ ዝኾኑ ሓይልታት ዝኽድዎ ዘለው መዕነው መንገድን ምቅላል ደም ክብል ብስምንቅስቃስ ደሌት ለውጥ ትግራይ ተወዲቡ ኩናት ንኸተርፍ ዝቃለስ ዝነበረ ሓይልን ካልኦት በሓባር ብምዃን ቤት ምክሪ ሰላምን ለውጥን ትግራይ ብምቋም ቃልስና ብኩሉ መሪው ሓፍ ንምባል بعلت شعت جنبت 2018 عام تمرت مسراتها وعلى كايدلهم بيت مخرج سلام اللوطن تግራይ ንምስራስ ተወድብና ቀደም ክብል ኣብ መንቅስቃስ ደሌት ለውጥ ዝነበርና ውድባት ማሕበራት ደራደር ተሰምዕነት ፕሪቶሪያ ዝኾኑ ውልቀ ሰባትን ውድባት ነፃነት ወለዶ ናይ ሚድያ አካላት ካልኦት ማሕበራትን ተኾነ ናይ ዝውዳብ ዕላማን ማኒፌስቶን ተቀቢልና ብቀጽነት ክንቃለሲና ዕላማ ቤት ምክሪ ሰላምን ለውጥን በሓፈሻ ኣብ ትግራይ ሰላምን ለውጥን ምርጋጽ ኮይኑ ብፍላይ ድማ ነቲ ኣብ እንግዳዕ ህዝቢ ትግራይ ደይሊቡ ቸቸ ዝብል ዘሎ ድሕሪ ጉጅለን ዋርድያታቱን ዝተዋደደ ህዝባዊ ቃልሲ ብምክያድ ናብ ሰላም መንገዲ ተገዲዱ ዝመጽሉ ኩነታት مفتار زي أبزي يخون اللكونات عدما بخل مدايك أرسك إلا بمقبار نعوسك نخلون بوليتيكا وحالتا دليت لوتون زحاقوفه نايس قر منقص بمسرات حسب تقراي كالتفون فتحوي ديمقراصاون تأمانة تنزلون مرسا غيرو نام معري محدا رازم لسلو سرعات مفتاريون بيت مقري سلام اللوتون تقراي أبزوم لهم على الزكاير مسرات يوعلو أبستفلالو أجندات عميق زت بمكاد بمدلو كوميتين زغرو مكال سمان فيسون سندسن مقبارن زيز رغن تخون نت بيت مخرزات تحور أكلاتون سيملهم بموداتا بيت مقري سلام اللوتون تقراي أبلوكونتا تقراي بمزتاي زمسعبو سنتات بمحلاف نملا هزبنا مداركت أكلاتن صاوعد قالسي أقرب لهم قدامي اتصبي وجلن وردياتاتون نسمع سلام بريتوريا بمتحاسنة مسجولتاتو ستعيش جزيوم محدار بمفراس يبعلو زي حقهم محدار كم ستعيش أوجلهم إذا تكبارن هزب تقراي داقم ناو كنازوتون سمعنا بريتوريا بمولو زفرسن سلازخونا بيت مخر سلام اللوطن تقراي بتريخونن كسر خلطن سمعنا سلام بريتوريا بمفراس سمعنا سلام بريتوريا بمفراس نايب على خزي حقهم محدار بمتكال زقبر زلو نبرتن هافتن تقراي نايم وحق وحسر حتى بفلاي دمام ورا مريت ورا معبنات مشات أبايتن قلتي فدو كبلن أبز تصادف أكلات دما كابز حقاو تكباراتكم كتكتبو كابز حليف نزمت صفات حتاتنت أبز قعزي زي حقاو تكبار تصادفوا ذلهم أكلات مهانكم ندافلتنا ملا دلاي لو تهزمنا دما ببخبابي خابو موداب مريتكا نبرتكا معدن كان كتحلون عرصة تكلاخل نسوع كسر سلسته مس شعبية فانون قالتنا يدق حيلتات نصمدو بمفتار تقراي داقمنا بزي زارنا وكلنا كلات نمتوز قبر زلهم كل مداي من قصاص قلتي فدو كبل نسوع نزساوعد أمام إذن بمهاب نزقاتم قدات حتاتي تقوجلن واردياتاتون طرح مخانم كنفلت نفتم قصر 4 ملا دليت لوطن سلام تግራይ ዝኾንኩም ኣብ ትግራይ ካብ ትግራይ ወፃን ትርከቡ ተጋሩ ነዚ እኩ ተግባር ዝጉጅለ ብምኹናን ኣብ ጎኒ ቤት ምክሪ ሰላምን ለውጥን ትግራይ ብምስላፍ ክትቃለሱ ንጽውዕ ቁጽር 5 መንግስት ፌደራል ኣደራደርቲ ኣካላት ማሕበረሰብ ዓለምን እዚ ድሕሪ ጉጅለ ዋርድያታቱን ዝገብርዎ ዘለው ናይ ኩናት ጽሕተራ በኣጋ ስርዓት ብምትሓዝ ኩሎም መሳሓብቲ ጉዳያት ብሰላማዊ መንገዲ ንኽፍትሑ ብጽሒትኩም ክትዋጽኡ ንጽውዕ ሰላም ንህዝቢ ለውጥን መጻ ተስፋና ሰላም ንህዝብና ለውጥን መጻ ተስፋና ቤት ምክሪ ሰላምን ለውጥን ትግራይ ጉንበት 9 2018 ዓ.ም አዲስ አበባ حد إيرتراوي جلبا مريحو بزحقو من قدي نمترب أقواريزونا بعد إنجليز بمتاو تخصيصونا بيت فرد قريبهم دريس عبدو استبال إيرتراوي أبزح زوان أبكتما برادفورد زنبر كوينو بقنبت كلتشان 25 يونا بعد إنجليزاتيوم أتقريب ذلو قريب ذلو كسخ عن حقي ميغريشن عد إنجليز تحيسو زبل كسيم إدريس عبدو بعربيو أبتي أب برادفورد كيغلان أبزبها البيت فرد قريبو انتخونا جن كبدات تخصي أب قمت أتيو قدايو أبل على بيت فردي برادفورد كرا مخانو تناقر ولم إدريس عبدو كلتا كسي قريب ذلو جلبا مريحن مترب إنجليز أقواريزنا بعد إنجليز بمتاو حق تهاجر تحس كذبل حرك سنتخون اتخلاك أبزي حقهم من قدينا بعد إنجليز بمتاوين أخبار حقي باور رامسين بيت فرد بزغرو صحف تين إدريس عبدو زغرو لو كدما يكسيك كبير بمخانو بالعلوي بيت فرد ترايك الرألو مبالو لوكال ديمقراطي سيرفيس حبيرهم باور رامسي تقريبا لزول كسيك بفرنسا بعد إنجليز جلبا مريحاتي خازبليم اتخلاك السين بعد إنجليز بزي حقهم من قد فقاداتي خازبليم إلو مكتل العلوي فرادي زبا زخونة دانياني كايلس إدريس عبدو كسا
ካብ እቲ ን17 ስነ ተዋሂብዎ ዘሎ ካልኣይ ቆፀራ ብወሓስ ኣብ ገዝኡ ክጸንሕ ፍቂድሉ እታ ኢድሪስ መሪሒ ዋዕዲ እንግሊዛት እተባሃለት ጀልባ ካልኦት ስደተኛታት ነይሮም ድዮም ወይንስ ንበይኑ ጥራይ ሰጊርላ ግን ዝተገለጸ ነገር የለን። ኣብ 2025 ብድምር 41472 ስደተኛታት ብጀልባ ንመትረብ እንግሊዝ ብምቁራጽ ናብ ዓዲ እንግሊዝ ከም ዝኣተው ጸብጻባት ይሕብሩ። ኣብ ጥሪ 2026 ክሳብ መፋረቕ ግንቦት 2026 እውን 7576 ስደተኛታት ብተመሳሳሊ መንገዲ ናብ ዓዲ እንግሊዝ ከም ዝኣተው ቤት ጽሕፈት ውሽጣዊ ጉዳያት ይሕብር። ምስ ተመሳሳሊ ግዜ ናይ 2025 ብምንጻር ቁጽሪ ናይቶም በዚ መትረብ ናብ ዓዲ እንግሊዝ ዝኣተው ዘለዉ ስደተኛታት ካብ ጥሪ ክሳብ መፋረቕ 2026 ብኣስታት 400 ከም ዝነከ ይሕበር። ኣብ ኬንያ ብዝተኸሰተ ተቃውሞ 4 ተቐቲሎም ማማየት ኣብ ቀይዲ ኣትዮም ኣብ ርእሰ ከተማ ኬንያ ናይሮቢ ብሰንኪ ወሰኺ ዋጋ ነዳዲ ኣብ መንጎ ሓይልታት ጸጥታን ሰልፈኛታትን ዝተፈጥረ ጎንፂ 4 ሰባት ክሞቱ ከለዉ ልዕሊ 30 ድማ ቆሲሎም። ሚኒስትር ውሽጣዊ ጉዳያት ኬንያ ኪፕቹምባ ሙርኮመን ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ዘይሕጋዊ ናዕቢ ዝበሎ 348 ሰባት ኣብ ቀይዲ ከም ዝኣተውን ክሲ ከም ዝተኸሰሱን ገሊጹ። እቲ ሚኒስትር ብዛዕባ እቶም 4 ሰባት ብኸመይ ከም ዝሞቱ ዝርዝር ሓበሬታ ያበነት እንተኾነ ግና ኣብ ናይሮቢ ዝርከቡ ኣባላት ፖሊስ ኣብ ልዕሊ ሰልፈኛታት ተኹሲ ከም ዝኸፈቱ መሰኻኽር ዓይኒ ማዕኸናት ዜናታት ሃገር ሓቢሮም እዮም። እቲ ተቃውሞ ብዙሓት ተጓዓዝቲ ኣብ ወሰናወሰን ከተማታት ዓጽዮም ክጸንሑ ከለዉ ሰልፈኛታት ኣብ ዓበይቲ ጽርግያታት ጎማታት ብምንዳዶምን መኻይን ብምጥቃዕን ብውሑድ 2 መኻይን ብምንዳድ ማእኸል ከተማ ሙሉእ ብምሉእ ጸጥ ረጭ ክብል ክኢሉ እዩ። ኣብ ኬንያ ብዓርቢ ዝተርኣየ ወሰኺ ዋጋ ነዳዲ ኣብ ታሪኽ እታ ሃገር ዝለዓለ ኮይኑ ዋጋ ናፍጣ ብ23.5 ሚታዊ ዋጋ ቤንዚን ድማ ብ8 ሚታዊ ወሰኺ እዩ። መንግስቲ ኬንያ ኩናት ኢራንን ኣብ ቀረብ ሰዓት ዓለም ዘስዕቦ ዝጽልዋን ከም ምኽንያት ወሰኺ ዋጋታት ክጠቅስ ከሎ ኣብ ልዕሊ ተጠቀምቲ ዝወርድ ዘሎ ጾርን መቀላል ግብሪ ክቕንስ ምዃኑ እውን ኣፍሊጡ። ክቡራት ተኸታተልቲ ትግራይ ኒውስ ኔትወርክ ንሎሚ መሪፅና ናባኹም ዘበልናዮም ዜናታት ኣብዚ የብቅዑ። ሳብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሸር ምግባርኩም ኣይትረስዑ። ሰላም